انا هكاك باش كنت كنبيع. امتى بدالك انك ديري واحد l'impact؟ شنو اللي خلاك انك تقولي غادي نتجه لهاد الطريق هذه؟ تقريبا في برنامج بداي بوحدو عندنا 630 امراة تخرجت من هذا ال programme، ما بين 100 حتى 150 مشروع اللي دابا خدام jusqu'à maintenant. الحمد لله ما كنزلوش على 75% في ال open rate. علاش بالضبط النساء وعلاش ماشي النساء والرجال؟ كتعلمي في واحد ال vibe زوينه، كتعلمي من عند مرا بحالك، تحشميش تسولي. المشاكل اللي عندك راه عند كاع دوك العيالات اللي معاك في la communauté. كيفاش العيالات كيتعلموا؟ العيالات كيركزوا على les détails. العيالات ما غاديش تعطيها مرا ما تعطيهاش معلومة وغدوزها مرور الكرام. اليوم حتى des fois تيحقروا ريوسهم. معنا واحد السيدة في la communauté راه كدير ما بين 200 حتى 300 مبيعه في النهار، ومع ذلك ما كتشوفش راسها واو. غير واحد الخير اللي بنادم غادي يشوف فين يشوف يقول واه مرا جالسة في الدار maman داما وصل هادشي، donc c'est bon حتى انايا غادي نقدر نديرها. newsletter، ما كاينه حتى شي newsletter مغربية دارجه اللي كتوصلك فيها معلومات زوينه، تعطيك كما كنقولوا اللاصق ومبسطه جدا. السلام عليكم مدام هاجر. عليكم السلام. كيف الحال؟ الحمد لله. مرحبا بك في البودكاست معنا. بارك الله فيك، شكرا على الاستضافة. donc مدام هاجر تلاقيناها كنا سمعنا عليك، ولكن فوقاش تلاقينا؟ هذه شي 10 ايام ياك؟ تلاقينا هذه شي 10 ايام، هذه قلبت لنا جميع الموازين فوركس، حيت tout simplement تبارك الله عليها. دابا تعاودنا لل projet ديالها، لقيناها انها دايرة ووركس. حنا صحابنا جايبين ووركس وفرحانين به وغادي ندير واحد l'impact. تبارك الله لقيناها دايرة هي ووركس قبل حنا ما تجينا الفكرة ديال ووركس اللي هو Let's Let's هيجويت. Let's هيجويت. donc mais قبل ما نهضروا على هذا ال projet هذا، حيت غادي ندخلوا فيه صافي، ما نقدروا نرجعوا لشي حاجة اخرى. ال background ديالك؟ ال background ديالي surtout sur le champ entrepreneurial بدا à l'âge de 16 ans، 16 عام. كنت قبلت واحد le programme في les week-ends، كنا تنقراو على l'entrepreneuriat. تما اكتشفت c'est quoi un business model، كيفاش نديرو ال marketing، كيفاش. 16 عام؟ 16 عام، كنت كنقرا في 5 année. وسمحي لي، شكون اللي خلاك انك تقولي صافي كاين؟ حيت انايا مثلا كانوا يديروا دوك les programmes ولا كنت كنقول واش انا بحرام ما مشيتش للقرايه وصدق انا ماشي انا هاد les programmes. donc شكون اللي خلاك انك توجهي تقولي اياه à 16 ans في 5 année خاصني هذا programme entrepreneur اري ندخل له؟ والصراحة الوالدين كيلعبوا دور كبير في هذا الشيء. من الصغر ولفوا لينا les activités sociales parascolaires. du coup فين ما كانت شي حاجة كتلقاني فيها، جميع les clubs في كاع les domaines تندخلوا pour avoir l'expérience، نتعلموا نهضروا مع الناس. قداش ما ديما الوالدة ديالي كتقول لي قداش ما المهارات ديالك تزادوا قداش ما راك غتكوني غادا مزيان في الحياة ديالك. Du coup كانت اللي جات بسم الله، جا un programme، تسجلت، كنا دوزنا un entretien écrit oral ونجحت فيه. donc من تما تعرفتي على شنو هي la vie entrepreneuriale؟ Exactement. تما اكتشفت شنو هي، كيفاش نديرو une entreprise professionnelle. في وسط السيمانة كنقراو عادي بحال كاع les étudiants في ال lycée. بحال الانسان عادي والانسان عادي. أي زيدي. والسبت والحد كنا كنمشيو تنقراو مع مجموعة ديال les lycéens اخرين في مدارس اخرى، تنقراو على l'entrepreneuriat. كانوا des profs في التعليم العالي في l'ENCG هما اللي كانوا كيقريونا، وكان le but انه فاش يسالي داك le programme كان خصنا نديرو projet ديالنا. كنا des équipes وكان خصنا نخرجوا un projet للواقع. تما فين تعرفت على l'entrepreneuriat، surtout l'entrepreneuriat social. مع الوقت بحال بديت كنحس باللي هادي انا، هادشي اللي باغا ندير. شنو هي هادي انا؟ بيع وشرا. بيع وشرا. بغيت نبيع ونشري، بغيت ندير كما كنسميها تبزنيس حلال. كيعجبني، كنلقى راسي. القراية تعجبني الحال، كنت كنقرا مزيان قرايه، ولكن ما حسيتش بالمتعه. كنقول ديما كنقول لقيت راسي في ال business اكثر ما لقيت راسي في القرايه. كملت من مورا الباك، شديت الباك، كملت في l'FST و après درت la fac biologie chimie. من بعد ودرت un diplôme في ال délégation médicale. من بعد قررت انني نخلي كلشي ونخلي القرايه، نخلي كلشي ونركز على l'entrepreneuriat. وهاد الوقيته كاملة كنتي en contact مع l'entrepreneuriat شويه؟ Oui bien sûr. من مورا ديك l'expérience ديال 16 عام كرييت اول brand ديالي à l'âge de 18، 17 عام، 18 عام. كانت une marque ديال les foulards و les hijab box، كانت الاولى في المغرب. ديك الساعات كانوا جوج ديال les marques اللي خدامين en ligne في 2013 2014 ديال les foulards. كانت une marque سميتها فولاري وكانت la marque ديالي. فين درتي اول brand ولا فين مشيتي لهذا ال programme entrepreneurial، l'entourage ديالك كي كان داير؟ ماشي bon l'entourage familial. Certainement كان كيشجعك parce que هو normalement اللي كان الشرارة اللي خلاتك انك توجهي هذه القضيه، ولكن l'entourage في ال lycée، صحاباتك، الناس شنو كيفاش كانوا؟ حيت انا كنت ديما كنشوف دوك الناس، كنت كنشوفهم في شكل، mais كنت ديما كنت كنقول ما فهمتي دوك الناس في شكل شويه. دابا انا كنتمنى من الله اني نتلقى دوك الناس اللي كانوا من الاول، حيت certainement غادي يكونوا نجحوا في حياتهم مزيان، حيت في هذاك l'âge كانوا كيفكروا بهذه الطريقه، donc certainement غادي يكونوا شدوا طريقهم، شدوا les pistes. Dommage ما بزاف د الناس في ال lycée ديالنا، حيت انا بحكم كنت ال top ديال الشغب وداك الشيء، ما كنتش انا l'élément préféré ديما. كنت فهمت يعني كون قريتي معايا كون راني certainement تنمرت عليك، نقول لك اش التخربيق هذا à 16 ans بنادم يلاه يمشي. Donc l'entourage ديالك كي كان؟ واش كان ما كنتيش كتحسي براسك انك ماشي غريبة ولكن différente على داك المجتمع؟ Bien sûr. هو الصراحة العائلة ديالي كانت مشجعاني على les activités parascolaires وعلى القرايه. La petite famille ولا même la grande famille؟ Parce que l'impact كيتبدل شويه، donc la grande famille حتى هما كانوا؟ La grande famille ما كانتش في راسهم، وحتى c'est bizarre، ما عندناش حنايا الناس دايرين d'entrepreneuriat والبيع والشراء بزاف. كلشي عندنا القراية القراية القرايه. يا خصك تكون عندنا داكشي typique، يا خصك تكون docteur en pharmacie، يا خصك تطلع médecin، المهم في هاد les alentours، ما تبعدش بزاف domaine. La grande famille، à l'âge de 18 ans درتي ال brand الاولى؟ درت ال brand الاولى، ما كان سايق لها حتى شي حد الخبار في العائلة bien sûr. بديت توكلت على الله. كان ديك الساعات مازال ال logistique في ال e-commerce في المغرب كان مازال ثقيل، الناس ما كانوش عارفين كيفاش، ما تيقينش انهم يشريو sur internet. تخيل انه اللي بغى يدوز عندي une commande، كان la box كدير 250 درهم، كيخصو يخلصني في وافاكاش، يعني كيخلص 50 درهم اخرى عاد باش كيعاود يخلص واحد 60 درهم ديال الامانة باش توصلوا حتى للدار، ومازال في الشك. يعني غير داك le processus باش انك تقنع une cliente virtuellement باش انها تدفع لك هاد الفلوس كامله، راه تبارك الله زعما كان travail dur. وكي كان ديك الوقيته ال e-commerce؟ كي كانوا les clients plutôt، يعني كانوا كيتيقوا، ما كانوش يتيقوا، شنو؟ ديك الساعات كان من عام كان هذاك؟ سمح لي، شنو؟ 2013، 2014. اه يعني كان يلاه البديه ديال بديه. يلاه البنادم اياها. حتى الشركات د livraison ما كانوش. قلال بزاف، ما كانوش كاع كيديروا هاد ال service ديال cash on delivery، ما كانش. صراحة الله كانوا ديك اليوم مزيانين، و surtout كان ديك الساعات ال marketing d'influence كندير خدمته مزيان. فاش كدير une cour، انا هكاك باش كنت كنبيع، ما كنت كنخدم على les contenus في les groupes Facebook، وكنت كندير ال marketing d'influence، une influenceuse كنصيفطوا ليها la box، كدير لنا la publicité، ومن تما كيجيو الناس كيشريو من عندنا. كنتي ملونسيا ال brand و en même temps كتقراي؟ اه bien sûr. Donc ما قلتيش لا خاص نمشي نركز في الطريق ديال الخدمه، القراية par la suite، ولا القراية ما عندها ما دير ليه، ولا يعني ما فكرتيش في هذه القضيه، surtout انك بديتي يعني à l'âge de 18 ans بديتي كتعاملي مع les influenceurs، بديتي كتدخلي les groupes، بديتي كتدخلي فلوس؟ علاش ما ديك الوقيته ما قلتيش ارا نمشي في الطريق ديال الخدمة والقرايه من بعد؟ حيت الوالد ديالي غيكع عليا. توس مزيانه صراحه. الوالد ديالي ما غيبغيش اصلا. فاش كنت دايرة la marque ما كانش في راسو، لو كان كانت في راسو كنت نمشي فيها. حيت غادي يقول لك راك غادي déconcentrer على القرايه. Surtout هو كان ديما كيشوفني باغيني ندير la pharmacie ولا باغيني نكون استاذه جامعية في البيولوجيا. كان هذا هو كيفاش كيشوفني. دابا ما عادش يكون regretter bien؟ لا لا، دابا فرحانه، عجبو الحال. ايوا الحمد لله، هذا هو المهم، حيت surtout في ال résistance كنتلاقاو معاها في كنمشيو ل un changement هما الناس القرابين لينا، حيت ديما القرابين لينا كيشوفونا ان داك العندليب الذي لا يطرب، كيشوفونا اننا باقيين صغار، ما كنفكروش مزيان، ما يعني بزاف ديال الامور. ولكن الحمد لله الواحد une fois كيبدا يبين راسو يبين لهم، صافي par la suite ولا كيطمئنوا. Donc صافي ها انت بديتي d'autres brands في الطريق. Oui، كانت هاد la marque ما كملتش فيها، كانت باديه معايا واحد صاحبتي فيها. Après ما كملت، ما بقاتش عندي فيها غير الحجابات، وليت كندير حتى الحوايج. Après زدت السيكان و les accessoires. من بعد ما كملتش حيت ما عرفتش نماناجي مزيان ال business، plutôt ما عرفتش نماناجي الفلوس. هذا هو الغلط الاول اللي درت. بخير، انا étudiante وفلوسي في جيبي، ما عارفاش الفضل من راس المال. هكا باش ترونت، ما قدرتش نسكيلي. بحال شديت هذاك نفس راس المال اللي كان عندي وبقيت كنعاود ندير له اعاده تدوير. حبست. après بديت بزاف ديال les projets، كاين اللي مكمل معايا حتى لدابا، كاين اللي ما صدقش، وهكا وحنا غاديين وكنتعلموا. OK، فوقاش بدات Let's هيجويت؟ اي، Let's هيجويت. Let's هيجويت بدات سيدي في 2016. هي اللي بدات الاولى ولا بدات ولا ال contact ديالك مع هذا ولا التفكير في هذا ال projet هذا امتى بدا؟ بعد ما نذكروا، قبل ما نذكروا ال projet، امتى بدا لك انك بغيتي ديري واحد l'impact، بغيتي لقيتو انه النساء effectivement محتاجين ديك الثقه، محتاجين انهم حتى هما surtout ما يطيحوش في ذاك المشكل ديالك، ديال المشكل ديال les débutants في un business، كيفاش نجيري داك ال ABCD ديال داك الشيء؟ donc انت شنو اللي خلاك انك تقولي غادي نتجه لهاد الطريق هذه؟ والصراحة الله، في الاول ما كانش une vision محددة ديال انني نتخصص في le groupe يتخصص في l'entrepreneuriat. كنت بغيت غير واحد la communauté اللي محترمه، اللي مؤدبه، ديال العيالات واعيات باغيين يطوروا من راسهم. واحد الوقت في 2016 خرجت la mode ديال les groupes Facebook ديال البنات اللي فيهم واحد الميوعه، واحد الافكار اللي في شكال اللي ما كتناسبنيش انا شخصيا. وكنقول علاش حنا ما عندناش واحد la communauté ديال العيالات باغيين يطوروا من راسهم، باغيين يقراو، باغيين يديروا مشاريع ديالهم؟ من هنا جات الفكرة ديال درت un groupe Facebook جمعت فيه العيالات اللي intéressées. في الاول كان غير groupe Facebook؟ اييه. donc شكون اللي بدا الاول؟ واش Let's هيجويت ولا ديك مرا سميتها؟ مولات الشي. مولات الشي. لا، بدينا ب Let's هيجويت. اه OK. بدينا ب Let's هيجويت، un groupe اللي كنديروا فيه محتوى هادف في جميع الميادين. 16 في 2016 exactement. 2016. الاغلبية دابا الناس اللي كنستضفوهم هنايا في l'entrepreneuriat كيبدا كيقول لك بديت في كورونا، donc قبل كورونا ب 4 ans. donc بديتي groupe، بديتي في الاولى كان l'objectif ديالك هي تجمعي غير واحد ال communauté ديال النساء اللي غادي تعاونوا بيناتكم وتنشروا ديك الايجابية وتنشروا الثقة باش انكم تنجحوا في المشاريع الريادية ديالكم. تماما. شوية بديت كنكري contenu في ال groupe، كان شوية organisé. من بعد قلت علاش اللي ما نديروش newsletter؟ ما كاينه حتى شي newsletter مغربية بالدارجة اللي كتوصلك فيها معلومات زوينه، تعطيك كما كنقولوا اللاصق ومبسطه جدا. بديتها، effectivement كانت concept زوين، عجب العيالات بزاف، والحمد لله لاقت واحد النجاح اللي واعر. ها، donc بديتو بال newsletter اللي هو normalement النشرة البريديه. النشرة البريدية اللي automatiquement كان الهدف منها يعني تصيفطي en général شي حاجة positive. alors في النشرة البريدية كان le but ديالها كل مرة كيوصلك ايميل على l'entrepreneuriat. مثلا هاد المرة يوصلك ايميل على ال FOMO، على كيفاش تغلبي على داك الخوف اللي عندك، على كيفاش تاخدي القرار المناسب باش انك ديري business، ما ديريش business غير حيت شفتي كلشي كيديروا ال business، ولا خاصك تعرفي علاش خديتي هذاك القرار. يعني des soft skills. اي. اللي كل مرة كتصيفطوا لهاد الناس هادو باش exactement. ولقيتي انه الناس ديك الوقيته كانوا surtout النساء، نقولوا النساء، من بعد غادي نقولوا عاد علاش ما درتيش الرجال، donc علاش درتي النساء بالضبط؟ mais فين انت لقيتي ان لقى واحد الاستحسان عند النساء، فهموه؟ bien sûr، عجبهم الحال بزاف، surtout انه داكشي كيكون مبسط بالدارجه. surtout بدينا كنعرفوا ال e-commerce وبداو الناس كيهضروا بزاف على ال e-commerce، وكاين مصطلحات ديال ال marketing digital اللي ما فاهمينهمش، شنو هو ال lead، شنو هو ال ads، شنو هو بزاف ديال المصطلحات اللي ما فاهمينهمش. du coup في هذاك النشرة البريدية ولاو حتى هما كيفهموا، كيتقربوا من هذا الشيء بزاف. الحمد لله لقت واحد النجاح واعر بزاف، الحمد لله ما كنزلوش على 75% في ال open rate. ال click rate حتى هو كان عندنا طالع فاش كنحطوا des cours اولا des liens باش انهم يستافدوا منهم. كان حتى هو الحمد لله كان داكشي غادي مزيان. وكان داكشي انت كديري لراسك، newsletter، المسائل؟ oui، كلشي كنت كنديرو راسي بوحدي. كانت خدمه. حنا شحال؟ حنا ثلاثة الناس، فاطمة زهره، حنا ثلاثة الناس، مازال ما خرجنا ال newsletter ديالنا الاولى، خرجنا الاولى، باقي لنا الثانيه. donc تبارك الله. donc رجعوا للسؤال اللي كنت طرحته دابا قبل، علاش بالضبط النساء وعلاش ماشي نساء ورجال؟ وهو تبارك الله ملي كنجيو نشوفوا les influenceurs اللي كيهضروا على ال business وعلى ال e-commerce في المغرب، ما شاء الله كثار. وحتى مثلا فاش كنت كندخل شي live ديال واحد من les influenceurs ديال ال e-commerce ولا ديال ال business، تلقى كاع الناس اللي كيتفاعلوا معاه رجاله اكثر من مثلا كتلقى live minimum غتكون فيه 1000 personnes وكلشي غير رجال اللي كيكومونتيو، ما كاينش العيالات. قلت علاش حتى حنا؟ بقيت كنتسائل بعدا فينا هما العيالات؟ كاينات وكاينات بحالي وكنعرفهم، علاش ما يعني بيناتش؟ كنتسائل واحد الوقيته مصطفى سوينغا في داك l'event اللي كنا درنا حنايا ديال l'Afrique، effectivement من بعد تسالنا قلنا فينا هما العيالات صحاب ال business و l'entrepreneuriat ورياده الاعمال؟ ها donc صافي تسالتي قلتي انا ندير صافي النساء يعني. اي، نحاول نبين حتى انا العيالات ونجمعهم، ندير واحد ال community بيناتنا، كيما الرجال حتى هما دايرين communities وكيتعاونوا مع بعضياتهم، حتى حنا نديروا la même chose. d'accord، donc تما صافي تما لونسيتي، بديتيها ب les newsletters، ها ومن بعد؟ newsletter، ال website ديالنا كانوا كيتحطوا فيه des articles اللي soit كنكتبهم انا، وكانت la plateforme كيقدروا الناس يكريو فيها des profils ديالهم وكيقدروا هما يبوبليو soit des articles اولا des podcasts. كنا كنحطوا حتى des podcasts. شوية شوية دزنا الانستغرام. قبل البودكاست ياك؟ اييه. كان البودكاست كاع احسن دابا، زيدي ها. après بدينا كنخدموا على ال contenu ديالنا، كنديروا ال content creation في الانستغرام. من موراها بدينا programme بداي. لقيت بانه هذاك العيالات اللي عندنا في ال community ال programme تحت bien sûr c'est un produit ديال لي تسيويت. اييه. OK ها. لقيت بانه كاين داك العيالات اللي عندنا في ال community كينقسموا جوج الاقسام: عيالات déjà عندهم ال business ديالهم، وعيالات باغيين هما يديروا l'entrepreneuriat ولكن ما عندهم حتى شي فكرة منين يبداو، او لا عندهم الافكار ولكن عندهم داك الخوف او لا عندهم داك التردد، خاص اللي يزعمهم. الدرجة الاولى. اييه. donc درتيها سميتيها بداو. بداي بداي دابا. OK، بداي دابا. اييه. ها شنو كان ال programme؟ شنو كان فيه؟ programme فيه 8 ديال الحصص على مده ديال شهر. le but ديال هذا le programme انه فاش كتدخلي ليه ما كيجي فين يسالي الشهر حتى كتخرجي ال business ديالك لارض الواقع. فيه كيفاش شحال الوقت؟ في شهر. صافي، كتحطوها في la piste، كتعرف كيفاش تكري شركه، اش من نوع الشركه، كيفاش تخدم business model ديالها، دوك المسائل كاملين. صافي هي ها. ال programme فيه ثلاثة ديال الاقسام ديال الناس: فيه الناس اللي ما عندهم حتى شي فكره، بغاو غير يكتشفوا حتى هما ويشوفوا راسهم واش هذا الشيء مناسبهم ولا لا. فيه الناس اللي عندهم فكرة مشروع ولكن ما عرفش يحط الخطوة الاولى. هي الخطوة الاولى. وكاين الناس اللي déjà عندهم les business ديالهم ولكن عندهم مشاكل ولكن ما عارفينش المشكل فين كاين. du coup كيبداو معنا في programme بداي درجه بدرجة حتى كيكتشفوا فين كاين عندهم la fuite، فين عندهم الخلل. يعني بداي ما كانش غير فقط للمبتدئين، يعني كاين واحد حتى واحد الا ما كانش عارف شنو باغي يدير، والفئة الثانية هي واحد يكون باغي يدير، يلاه باغي يبدا، وثالث فئة هما الناس اللي déjà بادين ولكن باقيين كيشوفوا شنو غادي يقادوا. OK، donc استمريتوا في هذا ال programme شحال ديال الوقت؟ 2020 2021 تقريبا لدابا، باقي لحد الان مستمر. باقي لحد الان خدام، تبارك الله. شحال تقريبا دابا في هذا l'impact ديالك كاملة تقريبا شحال تقولي انت؟ حيت نقولوا غير التاثير المباشر، اما التاثير الغير المباشر هما دوك الناس اللي كنا شفناهم تبارك الله في البودكاست، خدموا بنات معاهم ونشر، عرفتي فين كتنشر الايجابيه، فين كتنشر ديك الايجابية وكتنشر ديك الفكرة ديال انك انا مراة مثلا وجالسه في الدار، ولا انا étudiante، ولا انا خدامه وقادرة ننجح وقادرة ندير هاد les chiffres. انا بالنسبة لي هذاك هو اكبر impact. donc غير داك l'impact direct ديالكم انت، فين نقولوا ديالكم؟ غادي نقولوا ديالك parce que انت اللي كنتي derrière داك الستار. شحال تقريبا شحال فورميتو من؟ تقريبا في برنامج بداي بوحدو عندنا 630 مراة تخرجت من هذا ال programme. تبارك الله. 630 مراة تقريبا. في هذا le programme خرج منه ما بين 100 حتى 150 مشروع اللي دابا خدام jusqu'à maintenant. donc هاد الناس خدامين مزيان؟ خدامين سواء في المغرب او برا المغرب، عيالات مغربيات فيهم امهات. وشنو كتوري لهم؟ شنو كيصاوبوا؟ واش كتوريهم اشغال يدوية ولا كيفاش يبيعوا sur internet ولا شنو exactement؟ alors اول حاجة كيفاش يلقاو الفكرة المناسبة لهم، حيت ماشي اي فكرة تقدر تخدم ليها. ثاني حاجة كيفاش يختاروا السمية ديال ال projet ديالهم. ثالث حاجة كيفاش يديروا un business model solide على داك ال marché اللي باغيين يخدموا عليه، كيفاش يديروا l'étude de marché تو استراتيجية ديال التسويق مناسبة ليهم، يكريو les comptes ديالهم في les réseaux sociaux بطريقة احترافيه. كنشوفوا كيفاش طريقه التعامل مع ال client. كنشوفوا واحد la séance دايرينها فيها الاخطاء اللي دزت منها انا او دزوا منها الناس اللي كنعرف، ما خصهاش تعاود. كنشوفوا حتى الشق القانوني، كيفاش الامور ديالها تكون قانونيه، كيفاش تسجل la marque ديالها، شنو اللي مناسبها، واش دير auto-entrepreneur ولا دير شركه، الى اخره. Donc حنا هاد الحوايج كاملين حنا عارفين الاهمية ديالهم، surtout دابا فين بدينا كنخدموا عليهم فوركس، كنشوفوا انه هاد الحوايج الصغار الواحد ما كيرد البال ولا كيقول لا معليش راه ماشي مهمين، mais par la suite شحال ما زاد، شحال ما داك الهوه كتزيد، كيولي ديك الساعة كيوليو مشاكل الا غير ما اختاريتش واش نخدم auto-entrepreneur او لا SARL او لا SARLO ولا كيكون الاشكال. Donc هادشي كامل دابا théorique، دابا ال pratique ولا كيما نقولوا حنا كنقول داك القابض، اشنو واش تخرج، واش غير هضره هاد الناس تعلموا او لا effectivement خدموا، باعوا فولارات، باعوا شي حاجه؟ هو déjà les séances ديالنا ما تيكونوش غير théoriques، هما كيتسموا حصص تطبيقيه، حيت في كل séance كيتعطوهم des exercices اللي كيخدموهم وتنصحوهم ليهم، و après تيطبقوهم على ارض الواقع. يعني كل حصة خصها تطبق داكشي اللي دارت. بالنسبة لواش تخرجوا عيالات باعوا، تبارك الله ما شاء الله، كما قلت لك ما بين 100 حتى 150 projet اللي تخرج من برنامج بداي على مر هاد السنين. في هذا البودكاست ولا غادي تشوفي انت اللي النساء كيفانو ولا داكشي راه sur YouTube، كيف غادي ن partage داكشي اللي sur YouTube ولا باش نشوفوا بعض les exemples اللي دازو. وصراحة اني كنشوف انكم كديروا واحد الخدمة رهيبة رهيبة positivement، رهيبه، داكشي مزيان. حيت شوفي راه يعيا الواحد مثلا يقول راه غادي مثلا غادي تشد داك، حيت المراة خاصها فقط انها تثق انها مراة قادرة دير. بحال اللي حنايا في كتخرج من واحد المجتمع اللي مثلا انا في خرجت من الوظيفه، راه كان خاصني فقط اني نامن انه كاين شي واحد قبلي دارها، هذاك الشيء اللي كان خاصني. وهذاك الشيء انايا في ال salariat ديالي باش تحولت من l'état privé، هو فقط ما كانش عندي الفكرة اني غادي نخرج، ولكن فقط اني شفت واحد الانسان كمل قرايته وخرج وحقق الاحلام ديالو. كان يكفي انك دابا تعيا ما تقرا وتعيا ما دير تكون واعر، ولكن le fait انك تامن. Donc انا بالنسبة لي انه هذا ال programme ديالكم كيخلي انه surtout كتكون la communauté وكيهضروا بيناتهم وكيشوفوا les exemples اللي دازو، كيشوفوا انه كيتيقوا انه حتى هما قادرين يديروا. واهم étape نتوما، اهم étape في ال business كما كانت، هما داك اللي كتعطيوها هي من zéro لواحد، دوك les étapes الاولى، حيت دوك les étapes الاولى الا الواحد ما عرفش كيفاش غادي يخدم راه ما غاديش. راه شحال من واحد كتكون عنده فكرة وعامين هو كيدورها في راسو، وهي اصلا فكرة غير قابله للتطبيق في un tel market. Alors الا كان دوز هاد les étapes الاولى، كيفاش غي prouver l'idée ديالو، كيفاش غادي يحسب المسائل ديالو، راه غادي. Donc اها من بعد وحتى فاش كنسمح لي، وحتى فاش كنشوفوا les exemples اللي كاينين في les réseaux sociaux، كنشوفوا ما كاين غير المليون دولار، كنشوفوا الطوموبيلات، كنشوفوا الديور، حتى هادشي كيخلي الانسان واحد شوية يتخلع. هذا باش جات هادشي اللي كتعززو الفكرة ديال la communauté، انه راه هاد الانسان راه ما كيجيش من كرش مو كيجي يبدا يجري، راه كاينه واحد ال période كتبدا تحبو فيها، واحد ال période كتعلم تمشي. يعني كنوريوك بانه راه كاين عيالات اللي في هاد le niveau اللي صغير وحتى انت تقدري توصلي ليه، وكاين عيالات اللي تبارك الله هربات في niveau طالع. و malheureusement حتى هاد الناس اللي كنقول لهم كيبيعوا العجل، malheureusement كتلقاهم في الغالب رجال، في الغالب دراري، ce qui fait même البنت المراة en général ما عمرها ما غادي ما تحس بديك l'appartenance لديك la personne، حيت هو راجل peut-être تا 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 à gauche à droite. ولكن بالنسبة لكم نتوما راها مهمة جدا. داكشي علاش حنايا بغينا نهضروا معاك وبغينا يكون لنا الشرف انكم embarquer ال programme كامل عندنا فوركس، حيت حنا عارف هاد l'impact اللي غادي يدير. حيت كنقول لك l'impact انه فقط اني غير نعطي الثقه، حيت كاينين بزاف ديال النساء اللي جالسين في ديورهم، وحتى دابا انا كنجلس كنهضر، كان بزاف ديال النساء كيصيفطوا لي في message كنديروا نبدا ولا كنقول دابا، كنقول لها راه كاينين les vidéos موجودين مثلا في يوتيوب، ولكن المراة خاصها تشوف مراة قدرات دير داكشي وقدرات ت réaliser داكشي. وهذاك الشيء نتوما اللي بينتوه، وهذاك الشيء اللي شفتو انا même في les podcasts، parce que فاش شفت هذوك les podcasts فرحت حيت. حيت المراة جالسة في الدار، راه شي مرة راه شنو، راه ما خصهاش المليون دولار، راه خاصها فقط انها اول حاجة انها تحقق ذاتها. كما حنايا كذلك في الخدمة اللي كنديروا ولا l'entrepreneuriat ولا les، اول حاجة خصني نحقق ذاتي. donc المراة في الدار كنظن انه اول حاجة كتقلب عليها هي تحقيق الذات، انها ماشي غير واحد المراة اللي جالسة في الدار. هي c'est vrai راه كدير واحد العمل جبار في الدار، سواء راسها سواء مع الوليدات ديالها، ولكن الا كان عندها كدير شي حاجه، انا كنظن انه عرفتي داك الدار كاملة غادي تفرح وغادي تبهج. حيت علاش؟ حيت ديك المراة الا حققت ذاتها كتولي positive مع راجلها، ما كتبقاش تنقر bien sûr، كتولي مع ولادها، حيت de toute façon هادشي راه كاين، راه ماشي زعما ماشي انا اللي غادي نقولوا، هادشي راه كاين، انه المراة الا كانت فرحانة راه الدار كاملة تكون فرحانه. الا كانت المراة ما عجبهاش حالها راه ما كيبقاش. donc نتوما كديروا واحد العمل جبار انها كتعطيوها واحد ال empowerment، انه واحد الثقة بالنفس، انها راه ماشي غير وصلت مثلا للباك صافي راه ما قادراش دير. لا، راه هادشي ها هي وحده مثلا واصله niveau bac وهي دارت هذا المشروع هذا وخدمات وطلعت شوية بشويه، surtout انه العيالات عندهم واحد l'avantage كبير هي اللي هي la discipline، وشوية بشويه، ماشي داك المليون دولار. المراة ما تلعبلهاش بعقلها بهادشي، ما كيلعبلهاش بعقلها، حيت ديما فهمتي، ماشي c'est pas question émotionnelle ولا rationnelle، mais ديما عارفه تقوم الحاجه، ماشي بحال الراجل، الفلوس مليون دولار طمع طك صافي كيتشتت. المراة لا، المراة كتمشي بعقلها في هاد la partie هادي وكتقول لا. الا قلت لها مثلا المراة شوفي غادي تعلمي واحد الشهر والشهر اللي موراه تدخلي 500 درهم، 1000 درهم، من بعد 2000 درهم، وانت راكي ماشي شوية بشويه، غتقول لك مزيانه. الراجل اللي كيتبع ولا الدري en général اللي كيتبع الحلم ديال مليون دولار ولا ما كيمشيش بهذا. mais surtout العيالات عندهم الصبر، كتصبر على الحاجة بشوية وكانت قادها. donc عاودينا على l'expérience ديالك مثلا مع حيت en général كنسمعوا انهم النساء كنسمعوا انهم compliqués في la consommation ديال شي حاجه. واش في l'information واش كتلقى ان المراة كتكون positive في l'apprentissage او لا كتلعب دور الضحية وكتقول لا نتوما هادشي اللي كتقولوا عليه راه ما كاينش، غير كتبيعوا العجال وانا ما قديتش، او لا كتبان لكم انه effectivement كتحاول؟ فهمتك. Alors الشيء الواعر في la communauté كامله، في la communauté ديال مولات شي ولا تسهيجويت، ماشي هو المعلومات. معلومات عطاهم الله، taper في يوتيوب ولا جوجل، ودابا ChatGPT راه سهل الامر، كيفاش ندير business model، كيفاش ندير هادي، الله المعلومات. الشيء الواعر اللي عندنا في la communauté هو le network. كتعلمي في واحد ال vibe زوينه، كتعلمي من عند مرا بحالك، ما كتحشميش تسولي. المشاكل اللي عندك راه عند كاع دوك العيالات اللي معاك في la communauté. انا اكثر حاجة كتفرحني هي فاش كنكونوا كنديروا ال cours وكلشي العيالات حالين les vidéos، وحده كترضع، وحده ولادها واقفين لها عند راسها، وحده كطيب، وحده وكيكونوا غير النساء. غير العيالات. هذا هو. مرتاحات. غير العيالات. حتى فاش كنطرحوا، حيت التحديات ديال l'entrepreneuriat عند العيالات ماشي بحال عند الراجل، راه مختلفين. راه كيما قلتي، راه وحده كترضع، وحده راه كطيب وخاصها ت lancer un business. وحده خاصها تجمع les commandes للناس وجاوها الضياف على غفله، شنو غدير لهم؟ Du coup كنشجعوا بعضياتنا. وحده راجلها مسيبورتيها، وحده راجلها ما مسيبورتيهاش، هو contre هادشي. وحده salariée و maman en même temps دايرة business ديالها. يعني هادشي كامل كيلعب دور انه كنتعاونوا مع بعضياتنا، كيعطيها le courage، كيعطيها الزعامه، ما كتبقاش مترزده، وكتستافد حتى من التجارب ديال العيالات الاخرين. في la communauté عندنا عيالات اللي استنتجوا انها ما قدرش دير ال business بوحدها، خاص اللي يكملها، تشاركوا داروا business ensemble. كاين اللي داروا collaboration في ال marketing، تشاركوا داروا collaboration باش يماركتيو les business ديالهم بجوج. كاين اللي خرجوا produit en collaboration مع بعضياتهم. هذه هي اهم حاجة وهي الحاجة الواعره في ال community. كيفاش العيالات كيتعلموا؟ العيالات كيركزوا على les détails. العيالات ما غاديش تعطيها مرة ما تعطيهاش معلومة وغدوزها مرور الكرام. details ديال details، حتى الاسئلة اللي كيجيو في ال cours راه بعض المرات كان كل مرة كنتفاجئ، كنقول راني شفت كاع الاسئله. كنلقى سؤال جديد خارج لي من بلاصة اخرى. كيركزوا على ال details، كتخليهم انهم كيبدعوا اكثر وكيعطيو في ال business ديالهم. هي شوف، كاين اللي كيستعملها positivement، انه كيقاد كيعطي الحق والقوام كيما قلتي ال projet وال produit باش يخرجوا للسوق. داكشي علاش الاغلبية ديال العيالات كيلونسيو brand، ما عندهمش داك ال projet ديال ضرب وهرب. هذاك الشيء ديال انا product. ما كاينش ديك الشيء. اغلبية تيخدموا على brand، تقول لك انا كنبيع l'image، انا باغا نكسب ال client. كتشوف بعيد، كتشوف على الدوام. هاد القضية وقتاش تكون سلبيه؟ كاينه اللي tellement كتركز على ال détail بزاف ما كتلونسيش، ديما كتشوف راسها باقا خاصني هادي، باقا ما كتلاحش نيشان ال marché. Exactement، حيت كيقول لك النساء فيهم ديك المتلازمات المحتال، le syndrome de l'imposteur. اه، l'imposteur. فهمتي؟ كتخليها ديما كتقول لا راه خاص، حيت ديما هي كتشوف واحد ال détail اللي هي ما مقاداش، اللي كتقول لا راه ال client راه غادي يشوفو، alors ما كاين، فهمتي؟ كاين certains détails اللي ما كيرد لهمش البال ال client واصلا ماشي مهمين، حيت حتى حاجة ما parfaite. Donc effectivement العيالات فيهم هذه القضية انها كيفراني هذاك الشيء انها تلونسي واحد ال brand مقاده وزوينه. حتى كاين هاد القضية هادي كتخليهم حتى des fois تيحقروا ريوسهم. السيدة معنا واحد السيدة في la communauté راه كدير ما بين 200 حتى 300 مبيعه في النهار، ومع ذلك ما كتشوفش راسها واو، ما عندهاش الايجو ديالها ما كيطلعش دغيا. Par contre كنشوفوا الرجال، بعض فيهم une fois كيدير واحد le chiffre تيقول واه راه درت انجاز، حققت، درت. هي تتلقاها، انا صدماتني، كدير 200 حتى 300 مبيعه livrées وكتشوف راسها مازال عاد باديه، كتشوفش راسها كاع، ما عندهاش même website هاد السيدة هادي. Donc كاين هادشي عنده avantage وعنده inconvénient، ولكن حتى شوفي دابا نرجعوا حتى les réseaux sociaux. دابا شكون اللي محتكر دابا البودكاست؟ راه باش نهضروا نيشان راه الرجال. وباش حتى اننا مثلا نشوف واحد البودكاست، نشوف فيه عيالات كيهضروا على ال business، même entre parenthèses، ماشي زعما ماشي راي شخصي، mais واحد l'inconscient collectif اللي عندنا ان فين نشوف مرا تهضر على ال business كنقولوا واش تقرا في ال business، فهمتيني؟ داكشي علاش انه effectivement انها لو كان مثلا هاد السيدة نشوفوها كدير 200 commandes في النهار مثلا، حتى نشوفوها دارت 200 commandes وعاد ديك الساعة فين تخرج تهضر. راه خصهم يعرفوا هاد ال type ديال العيالات انهم كيديروا واحد l'impact واعر و positif على المجتمع، حيت شحال ما بينتي للناس انك ما نقولوش ماشي تبيع العجل، اصلا ما كتكذبش، ولكن انت كتقول واحد الحقيقة اللي c'est vrai. انت تقدر تقول انا اشنو غادي نربح من هذا الشيء؟ كنقول لك الا بغيت تربح هي انك انت غتنشر واحد l'impact ويقدر واحد الخير اللي بنادم غادي يشوف، فين يشوف يقول واه مرا جالسة في الدار و maman داما وصل هذا الشيء، donc c'est bon، حتى انايا غادي نقدر نديرها. تقدر تشوفها عاوتاني ب le cas الاخر، لا العين ما عندي ما نربح، المسائل دوك الشيء اللي يقدروا عاوتاني يخليوها انها effectivement كاينين عيالات، حنايا كاينين عيالات خدامين معنا حنايا في l'Afrique وحتى واحد ما كيعرفهم، même انا ما كنعرفهمش كاع، ما عمري ما شفتهم، ما عمري ما شفت صورتهم في واتساب. خدامين مزيان، خدامين مزيان. ما قلت لك راه فيها positif، فيها عاوتاني négatif، انها كون كانت مثلا كتنشر هاد كانوا مثلا des podcasts انهم وهادشي اللي غادي نستناو منك انتيا، انك تعطي ديك la touche féminine عندنا فوركس، انك تجيبي نساء اللي دايرين، فهمتي، محقين، واخا دير حتى خمسة les commandes في النهار، l'essentiel انها قدرت تخدم شي حاجه، انها قدرت تبدا. حيت دابا حنا بزاف الناس كتقول له انت راك غادي تعطي بودكاست، كيقول لك انا باقي ما درت والو. راه هاد الناس راه ما جاش يستناوك انك انت قديش، راك انت ما بين بزاف واحد الملايين الناس، راه même pas 1% اللي يقدروا يبداو. انت بديتي، partager، حيت الناس peut-être باغيين يشوفوا غير هذاك اللي بدا، حيت هذاك اللي دار المليون دولار شايفينو اصلا بعيد، ما قادرينش يوصلوا لها، وبزاف ديال المسائل فيها. و surtout دابا انه تعرفت انها فقط داكشي غير تبيع العجال وداكشي راه ما منوش، وبزاف ديال الامور. Donc شوف في هاد les studios ديالنا كاملين، لا هذا لا الاخر، تحت الامره ديال بارك ديال الله فيك، شكرا. لي سمحي لي l'anglais ديالي، donc كنحاول ما امكن من قبل. خليها مولات الشي. كنحفظها مولات الشي، انها donc شنو تسمي la communauté فوركس؟ مولات الشي. مولات الشي community. ان شاء الله. Donc مولات الشي community، الناس اللي غادي يدخلوا لها غادي يتعطى لهم هذا ال programme هذا، زائد واحد طليله من عندك chaque semaine ولا chaque 2 semaines، يكون فيهم soit case study ديال un business ولا ديال شي. ولا بودكاست ديال شي حاجات. ما غير باش ما pour ne pas s'engager نبقى نقولوا سيمانه، mais انا عارف انه ان شاء الله غادي يكون un engagement plus من عندك. غادي يكون في واحد الفكرة كنتي طرحتيها في اول مرة تلاقيناك، هي l'incubation، انه هاد الناس هادو، ان هاد الناس هادو اللي غادي يكون عندهم des projets porteurs، نديروا لهم l'incubation، l'accélération، علاش لا même ان شاء الله le financement، surtout انهم هاد الناس كيكون عندهم واحد la motivation انهم باش يوصلوا des brands اللي تقدر انك نتايا الى وريتي لهاد الناس ها la piste، ياك، وزدتي عاونتيهم، راه كاين الناس اللي يقدر. احنا مثلا كنشوفوا dernièrement ديك DeepSeek، هي startup خلقت البلباله في العالم. donc نقدروا انه تخرج لنا مثلا وحده انها ان شاء الله دير لنا البلباله بدي بشي brand ان شاء الله. ان شاء الله. عندك ما تضيفي؟ اللي بغيت نزيد هو انه هاد la communauté هادي ان شاء الله ما غاديش يكونوا فيها غير des programmes اللي غادي نستافدوا منهم، بل غادي يكونوا فيها حتى des meetings اللي غادي نتلاقاو حنا العيالات مع بعضياتنا، نديروا networking، نتعاونوا، نخلقوا فرص ديال les collaborations مع بعضياتنا. مرة في الشهر غنتلاقاو هكا حضوري، واللي ما قدرش يقدر ينضم لينا اونلاين. غادي يكونوا des vidéos sur thème اللي نتوما غادي تفوتيو عليه وتختاروه في la communauté. واش تبغيو نهضروا على من ال salariat l'entrepreneuriat؟ تبغيو تهضروا على ال marketing؟ شنو المشاكل اللي عندكم اللي تبغيو نطرقوا ليها ونجيبوا ناس مختصين فيها؟ bien sûr، الا كنتو داخلين معنا في la communauté، غادي تكون عندكم، غيوصلكم newsletters اللي spéciales، اللي عامرين بالمعلومات وعامرين بمصادر كما كنقولوا VIP. كذلك غادي يكونوا des experts. اي، ان شاء الله. يكونوا des experts اللي soit غادي يكونوا في d'autres communautés، وحنا غادي ناخذوا les vidéos ونعطيوهم la communauté ديالك، soit انت تجيبي des experts، تجيبي des cas اللي نجحوا وانت par la suite تعطيهم. ان شاء الله. زايد بزاف ديال الحوايج ان شاء الله. الله ييسر له، لا يحاشم. وحنايا صراحة انا تايق انه la communauté ديالك تكون من احسن les communautés في، وهذا الشيء قلتها لكل شيء، قلتها لهم كاع صراحة في اول مره، ماشي حيت la cible ديالهم، مش شفنا الخدمة اللي دارت، في شفنا الخدمة اللي دارت قلنا هذه تكون ما بين احسن les communautés. بارك الله فيك، حتى نتوما تبارك الله عليكم. هادشي اللي كيدار في Works راه ما شاء الله، راه c'est un investissement financier و émotionnel، و l'énergie ديالك كتحطها في واحد الحاجه، ال créativité، تبارك الله، une équipe ما شاء الله عليكم ان شاء شكرا الله. شكرا بزاف. الله يسر. شكرا بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله في la communauté. ان شاء الله.